ايه لازم عادل يعطينا قصيدة. ايه يلا. مين قد ومع كذا اخر كلمة طلقه. عارف؟ okay اخس عادل. طيب اصبر. اتمنى انا والله جالس اسجل والله. ياسر تسجل؟ امسك سيف يا عادل. اي اصبر اصبر. امسك سيف. لا ولا سيف سيوف الاحد. يلا TP TP TP. اسحب HD pixels. الله يرحم والديكم انا بحمار اعرف اقرا. اي لا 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 من جد ما يصلح. راح نقول نشيد الوطني. طيب كيف راح؟ اي ورقع خليك السعوديين بس. تحشيش. سارعي سارعي وشو قول سارعي وبس. لا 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 متى هذا صح متى؟ اول ما نبدا التسجيل. الحين اول ما يبدا التسجيل. يلا يلا راح يكون في ازعاج بس يلا ما يخالف. طيب شوف HD pixels عارف زي المصري اللي اذا خلصنا النشيد الوطني وطني قد عشنا. ترى ما في طنطرن، ما في نهاية طنطرن. لا لا نسيت. عاش عليك العلم والوطن بعدين كلنا نطلق كذا. شوف شوف ما عندي error. طيب يا عيال واحد بعد 10 سنين. مع اسهم مع اسهم. انا معي انا معي اسهم. تبي اسهم تعال امسك. انا ابي ابي. مين معه bow زيادة يا عيال؟ يا شباب شباب في بال chest ياسر هناك. يا شباب وين شباب شباب اسمعوني اسمعوني. الاسهم والاشياء هذه بتاخذوها لا تخافوا. لا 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 نقصد عشان الحين نطلق بعد النشيد الوطني. okay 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 يلا. اللي بيقول نشيد وطني والله مع نفسه يا اخي سخيف. يلا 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 نبدا يلا النشيد الوطني. يلا 3 2 2 1 يلا يلا ابدا سارعي اجري يلا. استنى احد يتكلم. خلاص خلصنا. الله خطر يا ولد اباخذ بثاري يا ولد، ابرجع اباخذ بثاري. والله رميت ابرجع اباخذ بثاري. هذه خدت ذبحت عادي. ذبح العلي يا غدرة. لا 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 قصيدة يا شباب قصيدة. يلا واحد يعطينا قصيدة قصيدة. ما حد عنده سرير بس والله. عادل عادل صراحة هنيك الخشم حقك والله. تعال شوف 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 ايش رايك؟ يلا عادل كثر ما تنصب كبر خشمك. يا طبر طبر طبر. يلا طبر يلا طبر طبر. عرضه ما تسوي عرضه؟ طبر شيء. يلا عرضه عرضه يا عيال. صراف صراف تبي لو سمحت. يلا يلا جنب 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 سوما جنب سوما كلكم جنب سوما كلكم جنب سوما. يلا وين سوما؟ يلا جنب سوما. يلا جنب سوما. امسكوا سيوفكم امسكوا سيوفكم. ما عندنا موجودين. امسكوا سيوفكم. انا ماسك يلا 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 يلا. عطنا يا ابراهيم عط. لا حد اما كذا. خلاص ابراهيم يلا يلا يا عيال يلا عض عض يلا الله يلا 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 يا شباب. في زومبي راح يشارك هذا العرض. في زومبي جاي. زومبي زومبي. خله معانا يا اخي، خله في الوسط، حطوا الفوب على اخر شيء. okay يلا شباب، shift واضرب، shift واضرب، shift فك اضرب، shift اضرب فك اضرب. shift واضرب هذه. لا لا خذ اغراض ابراهيم. مويه، ابي مويه. اغراضك هنا في البيت تبي. يعني مين اخذ اغراض قبل شوي؟ يا شباب اهدوا يا شباب. طيب طيب شباب، عادل وينك؟ هلا عادل موجود. اغراضك هنا يلا يا وراك. عادل تبي تعرف المفروض الحين عادل خلاص بعد ما شفت سوينا بعد في زيادة. تعطينا مقدمه الحين، عارف؟ yep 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 يلا يا عادل. مقدمة مينو؟ جي سوى هذا بعد البلاوي اللي قبل شيء. الحوس طير ام وجهي تقول لي مقدمه. يلا لو كنت مسجل شيخ رميتك كذا نسى حظ كل شيء فوق. خلاص ما يتذكر شيء. خذ علي. الزبدة يلا يلا. يا رايق تمر يا تحبينه. سمن يا رايق. اخ طيب بعد الهيصه اللي شفتوها هذه اكيد السحب انه عليك. ممكن اغلبكم عرف المقصود منها، انه نبغى نحتفل باليوم الوطني مع انه معصي ما ادري وش الاحتفال اللي سويناه. لكن يا كل عام وانتم بخير للسعوديين كلهم. ولغير السعوديين بعد ترى. ولغير السعوديين يلا هذا. ولغير السعوديين. الله. الالعاب النارية. والله ارهاب شفتوا هذا احتفالات اليوم. عيال بطل اسهم خلاص. وش اسمه ذا وبس كلنا لابسين شمغ وثياب. الا طال انا. عمره. الا انا اعطيني بش. هذا اعطيني بش. هذا مش مهندس، هذا مش مهندس هذا. كافر اضربوه وراه. لا لا زومبي صغير زومبي صغير زومبي صغير. زومبي صغير زومبي صغير. لبس. اموت. okay طيب ننطلق يا شباب لبيت دهنيم. يلا ننطلق لبيت دهنيم. بموت يلا، يلا، يلا. خلاص خلاص كفاية. يلا تبي يا عيال. كيف نروح بيت دهنيم؟ النذر يا شباب. كفاية ضرب كفاية ضرب. يا عيال من لا النذر. لا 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 يا لا يا عيال. لا لا هد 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 خلاص. هد الوضع. كمان هد الوضع. انا عليك يا عيال. جوال جوال. دهنيم مين هذا اللي هنا؟ ايه صار. سراب يا سراب لا تبي. يلا انا عليك في الحصان. طيب okay شباب. طيب دقيقة يا شباب كلكم تعالوا وراي يلا. ورا دهنيم يا شباب كلنا ورا دهنيم. يلا يلا ابو الزحمة. وين دقيقة انتم ان شاء الله ما يعلق علي. تعال عند البوابة النذر يا قاعد. مين ولا يسار؟ من هنا من هنا تحت يمين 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 يلا يلا. وين؟ يلا من هنا من هنا. وراي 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 وراي. يا ساتر. والله زحمة. رحلة مدرسية. راس قاعد تطفو. يلا قاعد اطفو. اي تطفو. رحلة مدرسة. فين رحتوا؟ ابراهيم عندهم بوفيه. انا قاعد اشوف السك ترى. اصور. اسلم. اطلع اطلع. روح النذر يا خلاص رجع خلاص. النذر؟ I'm sorry. ايه روح النذر روح النذر. والله وراي طبيعي يا عيال. يلا امشي يا شباب على بوابة. المفروض يا اخي وروح مع الممر اللي في يكون النذر. اول واحد. اقول سهير وانا وياك لا حد سحبنا عليهم يطق ومشينا. ال pigmen، لا حد يذبحهم. بيصير موافق. كلنا. حرش فيهم ذا. بدل ما وين الحين؟ يا شباب. هنا يسار يسار يسار. بدل ما تكون حلقة P مكتوب، P مكتوب نقلبها سلام. حلقة من هنا من هنا يا Gamer House Pixels هنا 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 لا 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 لا. اوه نار نار انتبهوا طفوها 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 BBR. يا عيال احد اخذ سيفي ولا الاشياء هذه حقتي. والله ما ادري. واحد درعم في كيف هذا الارض. الهكر قاعد يمشي على النار؟ تعال وين رايح؟ في واحد اخذها كله. بس سراب. هنا. okay دهنيم وراك. BBR انت قاعد تمشي على النار كيف ما ادري. بسم الله. انا جالس اشوف دربويه بشمغ جالسين يناقزون جالس الاحقهم. هذا اللي جالس يصير. راح لا يبغى لنا حيل. والله ذاك. من جد شكلك الرش. اعطوني حيلي اعطوني حيلي حيلي. واحد مع سراب ولا انا قاعد وين؟ اطيح من العالم. انا وصلت. okay يا شباب. انا وصلت. شباب ما دام انكم تجمعتوا حاب اعرفكم على تمرة ال server Minecraft بيت سراب. وين Pixels؟ تمر. هذه التمرة الاسطورية حقتنا. يا ساتر. مو من هنا مو من هنا قاعد. ان شاء الله برا عدالة. انا ضيعت تعال من هنا هنا هنا. ممنوع. يسار يا House يسار يسار. هنا الخيول اللي يذبحهم يا شباب تعالوا وراي. شباب شباب اوه مودي مودي انزل. مشاهر. اي انزل انزل انزل. مشاهد. دنيم روح روح دنيم روح. دنيم روح. دهنيم وينك اصلا؟ وين من جد؟ عند الثلج عند الثلج. okay yep yep. شوف كذا شله ثلج. او شله كذا يمشون يمشي وراهم. لا لا كل شيء يخرب عليك دكتور. oops انا عندي سوي ذا load. okay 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 يلا يلا. okay يلا جاي في الطريق. من هنا. اوه شوف شكل الجبال هناك. wow لا لا مرة اصبر. بس كنت جنبك سراب ترى. بس كنت ماخذ الجبل ذا. والله خطيرة يا عادل. مرة خطير. بس الجبل ذا خلاص. خلاص كفو. والله تعال عادل. والله انا وتوز. والله احمد ضربني. قاعد اشوف مشاهد يركضون. وينكم وش ذا؟ في لايك. والله ما تشوف ما تشوف الا. مشينا مع الثلج، مشينا مع الثلج عمر ترى. هذه survival. يلا وصلنا لاصولنا الحين. يا ايه ساتر. شايف؟ في creeper يلحق. صحراء. في creeper يلحقكم بعد. وين النياق يا عيال؟ يا ولد. ما ندري. بسوي لك TP، بسوي لك TP. دقيقة. ترى سوما اللي اخذ اي كل شيء. دقيقة. بعطيها سراب. انا بسوي خلاص، سويت لك تعال. يا شباب حاب اعرفكم على منطقة هذا سوما قدامك مع سوما. المنطقة المهجورة قدامي انت يا ابراهيم. هذه المنطقة. يا مودي معك اكل؟ امسك ابراهيم. مين عندك اكل؟ انا ابي اكل بعد. هذا شاي. هيرو تعال. وين؟ هات الجزر، هات. روح. بعد واحد. لا عندك خشم. thank you. هذا راح تكون منطقة PvP. عندك اكل؟ بس خلاص ما ابغى الباقي، خله عندي. اقسم فيصل لابس احمر، ايش عنده؟ كاشخين. يا احمر يا حبيبي. كمل سيده. ده اسمه الفالنتاين. اخس يا عيال، سيبكم من كل شيء، شوف رقاع لابس diamond. وين راح؟ من هناك ابراهيم تعال. مالي دخل. عبر السبيل عيال. عبر السبيل مع diamond. اي والله عبر السبيل. لا تبكي. ترى بموت الحين. ابي اكل. يلا يا عيال، شوف شكل عادل. هذا اللي عنده بس اخر. شوف شكل عادل بالخوذه بعد ما هذا. شوف وينك يا هاوس؟ تعال شكل عادل بسرعة. وين؟ بالخوذه عادل. اوه والله عيونه اختفت. لك والله سكن. اخرته بيجدنا الرقاع. والله يبغالنا نكمل الجدار والله يا اخي شكله حلو. okay طيب شوف. اي مرة ترى حلو. اي مدري ايش. طيب عادي الملك. بالغلط. هدي الوضع شوي، لا تستعمل البويه. طيب اخوي هنا. طيب يا عيال خلينا نرتب. يقول لك حبه بعض. يا مين اسحب على المنطقة؟ اصحاب المنطقة جيبوا لنا خشب شوي نسوي. انا ليش في X 2000؟ okay اصبر خلينا نجيب خشب. وين الصناديق اللي انت حطيت فيها السيوف وهذه الاشياء؟ هناك. تعال. انا قاعد الحقك دنيم. تعال عشان نقدر نحط فيها دروع في دروع عندك. نبدا هنا في خشب دهني هنا. تعال. كم صندوق تبغى؟ هو سوى سيوف. هذا صناديق هنا. تعال. ثلاث. هذا الجسم. انا ابغى اكل. اوه شباب هذه الاسلحة اللي حنستعملها. اكسات حجر. وفي عنده chest، وفي عنده chest يا yep. اي شيء. okay هذيك المنطقة متعوب عليها. اي احد معاه bow يحطه هنا. okay اي احد معاه bow يحطه هنا. واللي ما معاه هذا الصندوق هنا. اللي معاه ولا شيء يروح هناك. طيب وين هنا؟ بس هلا. وين عنده chest؟ وين للاسف ما عندي. وين؟ اما عندي زاد في عندي غرض واحد ما يعني بس بحط سرير. ايش فيها؟ ايش فيها؟ sharpness 5. okay في احد عنده ريش؟ حقي sharpness 5 انا حقي حقتك احد عنده ريش؟ دور و bow sharpness 5. ريش؟ ايوه هذه اغراضي يا خلاص ثواني كنت اعطيك اياها. احد معه ريش؟ شباب دقيقة الحين احط كل شيء معي بس اخذ ال arrows وين احطها؟ شوف ال arrows دحين بسوي له صندوق صناديق. طيب okay شوف شباب هنا اي احد معاه arrows يحطها هنا بسرعة. انا احتاج arrows حطوها هنا في المكان هنا. هنا ال bows، هنا ال bows، هنا ال bows يا شباب. حطوا كل ال bows اللي معكم هنا. الدروع دحين بضبطها منطقة عشان نحط فيها. شكلك قلقت. كل واحد ياخذ له الصناديق اللي هنا يا شباب، كل واحد ياخذ له منها شيء، يعني سيف حجر، axe حجر، bow. صح هذا stack. اي لازم حجر لانه احنا راح نلعب بالحجر. اقول لك هذا. طيب دروع في راس. ناخذ axe. الدروع الحين بسوي لها صندوق. قاعد الدروع تكون leather يا شباب. leather. يعني ما في ender chest، ما في ender chest. طيب اغراضنا وين نحط اغراضنا؟ اغراضكم دقيقة بس اول شيء نحط دروع. شباب هذه الدروع هنا. ها الدروع ما في ender chest. لو في ender chest نحطها فيه. وين الدروع؟ شوف ال bow ما راح يكون مطور، ال bow راح يكون عادي. اصبر انا مضيع. وين فراس الحين؟ خلاص ترى صعب. وينك فراس؟ ما عليكم قاعد احط. ناخذ من كل شيء واحد. ما في ender chest هنا. طبعا هذا الشيء ما ورد. relax. خلاص من كل درع شيء عارف. شباب انا معاي بتاع. شباب لا تضربوا بعض. شباب اهدى. احد جاب سرير، احد جاب سرير عشان ننام. لا لا يا شباب مين قاعد يضرب مين؟ هي لا احد طيب شوف. لا خلاص خلاص خلاص. هدي الوضع يا عيال. الحين بسوي احتاج boots. ender chest. ايش الكلب ذا اللي جابك تحت الجسر؟ ايه شايف؟ وين الثياب؟ قالوا يا شباب اللي عنده اغراض ما يبيها يحطها هنا. وين؟ okay شباب شباب شباب. في ender chest، في ender chest. شوفوا كلكم تكون اللي هو وين دروع جلد؟ okay ومعكم مو مطور. اول شيء سيف و axe و bow. طب فين دروع جلد؟ قوة ال bow يا شباب اسمع، مو مطور. ال bow ما تتعدى power 3. عارف؟ يعني power لا خليه كله عادي. لا خله عادي. لا عادي كله عادي. لا وين الجلد يا ابو جلد؟ خلاص انا معي عادي. وين الدروع يا عيال؟ خلاص الدروع كلها هنا كلها هنا كلها هنا، الاغراض كلها هنا. ترى حطيت stat زيادة عشان اذا ما كان العادة. طيب وين في bow عادي عندك يا دحين؟ اللي فيه ال bow هنا، ال bow هنا بس دمجوها يا عيال عشان تصير عادية. okay خلاص دمجوها هنا. والدروع لك bow ما لقيت دروع تلاقيها نفس الشيء هناك. ما في دروع. ما في دروع. لا حد يشيل. اسمعوا شباب، لا حد يشيل معاه اي شيء ثاني عشان ما اسمه هذا. ايه طيب اكل في ender chest بحط لا حد ياخذ الدروع مطوره، لا حد ياخذ الدروع مطوره كله. انا حطيت الدروع، حطيت stat. انا عن نفسي خلاص يعني والله لا في دروع. ما عليك، ما في دروع، ما في دروع، ما في دروع. الا الدروع وين خلصت؟ ما شالوها. ايه انشالت خلاص. اللي شال اكثر من شيء انشالت انشالت. مين كان معاه دروع بعد كان يساعدني؟ انا ما عندي ما عندي طيب يبغالنا نروح نجمع لنا بقر رجل. بقر لا خلاص خلاص اتوقع تكفي هذا. ملحوس دروعكم طورة صح. عادي عندك bow؟ انا ما عندي. لا ما عندي واحد لي. لازم ندور لك بقر عشان غلط يا حبيبي. في دقيقة في ender chest، ender chest. ما للاسف لا والله مو سايفك يا سمو. وينك؟ ياسر انا وراك، ياسر وراك قدام وراك شوية. الدروع مطوره جد عادي يا عيال. لا طب ما عندي دروع عادية. الدروع يا شباب، الدروع شو اسمه هذا عادي ادري اتوقع. يلا يا عيال الله يخليكم. انا دروعي قطع حطها. ما في بقر. انا ما لقيت قطع. انا دحين ما لقيت. عندي اغراض غالية. وين؟ هنا. لا خبيه هنا. عندي ال arrows. يا شباب اعطيتك bow. طيب انا وزعت chest ات. عندي bow بس مستخدم. حطيت chest ات ولا في bows هنا واجد. اللي عنده اغراض، عنده اغراض مهمة يحط فيها يعني بتلاقي chest ات double chest قضية ترى. كله خلصنا. انا اسف انا اسف والله اسف. لا تبدا لا تبدا لا تبدا ال fight، لا تبدا ال fight. برجعها بس دقيقة، احتاج لون احتاج لون. طيب يا عيال عندي دروع ما في chest فاضي يا عيال. اللي في في فين؟ هذا جنب الافراد على طول. شفت الشجرة ذي حق ال jungle؟ مين يضربني؟ come on تعال تعال. ايه الكلب يموتني ذا. في هنا chest. نفس game على الكلب. ايه اصبر يا شباب يصير اغراض عيد الناس. عاد عاد دروع غير leather. لا لازم leather. ما في leather. طيب دائما من جد ما في leather. قلنا شيلوا leather من هذا ما حد شال الا انا. ما في شيء. انا اسوي دروع gold يا ما في اي درع leather مرة. في دجاج هنا، احد يبي ريش؟ في جندروود في تقريبا stack leather اتوقع في زيادة ما تاكد. خلاص في ال mob تراب مليان دروع ما جبناها. انا قلت لكم تعالوا احد دروع ما حد شال. ما في ال helmet يا لا انا مريت معنا خلاص مريت من عنده. طيب لا في اسمع اللي ما عنده leather ياخذ يلبس قطعه واحدة بس. okay ما تكون صدر. شوف اسمع انا عن نفسي بروح. ترى بموت انا. ترى ال fight. لا سراب لا لا دقيقة. يلا let's go. وين الحديد اللي عليك؟ يلا تكبستوا شباب. قاعد اضرب. بديتوا. انا مت. ما ادري قاموا لا فجأة كلهم لا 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 قوية قاموا يطاقوا ما ادري ليه. ما ادري انا ماشي فجأة الا هجوم. لاك. لا. عندك بس. ايوه. انا بقول لك اقسم بالله انك والله من قوة ال lag تدرون وين وداني؟ بيت مين؟ وين؟ بيت من؟ بيت هيرو. لا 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 لا. wow. سراب لا تقدر تسوي TP. لا وداني بيت هيرو. ايش وداني؟ والله في lag يا عيال ما هو صاحي والله مرة lag. شوف. okay هيرو من وين بيت سراب؟ دروع انا للي يحتاج. يعني. احنا سراب يا الله يا نصاب يا 7 يا غدار. اي 7 والله ال fight 7 ايش قاعد تستعمل 7؟ 7 يا حبيبي تعبت. اي 7 غدار. كفو. يلا وين باقي يا عيال؟ مين اللي مات؟ انا ما مت انتظروا. انا مت. انا باقي. ايه ده اوف ده هني مختفى فجأة. انا مت. كم واحد باقي؟ شباب مين باقي يا عيال؟ انا باقي. انا باقي. انا افكر. لا والله جد انا ما ادري وداني بيت واحد ما ادري وين. باين اللي مات راح يعطيه ما يعطيه شيء. لا هي انا ذبحت. حيعطيه ما راح يعطيه. انا جاي الحين جاي. اللي مات سوي TP. اللي مات لا يهاجم شباب، اللي مات لا يهاجم خلاص. ايه خلاص اللي مات يبعد شوي. دوما مات بس ناظر. سراب مات. ابراهيم مات. لا مات. لا استغرب. مين باقي يا شباب؟ 7 ذبح بقاي. شوف 7 شوف في ال hack. طيب البات يرجع. okay انا جايك. والله lag شنو. مين باقي؟ انا باقي. مين لا بيار انت باقي؟ ايه. طيب ما تسحبونا. طيب سوي TP. وصلت تقريبا وصلت. لا انا مت خلاص. والله يا ال noob تموت ليش تموت؟ اوه تراب كلام انت مت قبلي. yes اخيرا. اي 7 نصاب. تراب اسحبني. وينكم؟ كلنا نصاب منصاب والله. وينكم؟ والله عادل سوي teleport. مين بقى؟ انا ما رحت اصلا قاعد امشي رايح هناك ترى. اي واحد باقي BBR. خلني اوصل اسوي لك. طب وينك؟ سراب تب وينك ملحوس؟ وينك انت؟ تعال TP تعال teleport لي. ملحوس يجي في الاوقات اللي ما هي كويسة. BBR والله خلاص يجي يغلق علي. بلا TP مضاربة الكفوف. شباب بالله TP. ما اشوف لا يا شيخ. انا شباب بالله TP. فصل يعني. وش ذا؟ تراب شكله فصل. yep. طاح.